الحمد لله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا. الحمد لله المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا. الحمد لله المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وصدق رسوله الذي أرسله إلى جميع الثقلين الإنس والجن بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله التواب.